عملوا أكلة للستات البيوت اللي عايزين يعملوا مشروع ويكسبوا من ورا دهب ويبقوا سيدات أعمال كمان، والزهر يلعب معاهم بمكونين بس، وهتتحدى محلات بلبن ومحلات الحلويات كلها. حكاية مشروع عزة في المطبخ اللي هيكسبك أضعاف أضعاف بمكوناتها. يا ترى إيه هي الأكلة وإزاي عملتها بمكونين بس، وإزاي رغم تكلفتها اللي ما تعديش ال 100 جنيه هتكسبك ضعف الضعف في القطعة؟ كواليس كتير هنعرفها في الفيديو ده. عملت مشروع لستات البيوت تكسب من وراهم حرفيا دهب من وهم في البيت، ومش هتكلفهم اكتر من 100 جنيه وبمكونين بس، بيض ودقيق توتة البيت. وتفتكروا فعلا هكسب ست البيت دهب؟ شاركونا في تعليقات من عزة في المطبخ اللي قلبت بيه السوشيال ميديا كلها. يا ترى عباره عن ايه؟ كل اللي عليك يا ست الكل تجيب البيض مع الفانيليا وتعمليهم بالمضرب كويس جدا لحد ما يبقوا فوم كبير لونه ابيض، وانزلي عليهم بالزيت واللبن وشويه، وحطي الدقيق عليهم والبيكنج باودر، وفي صينيه حطيهم على الفرن لحد ما تنفش وتبقى احلى كيكه. وبعدين تحطي عليهم كريم جانتيه او كريمه لباني مع لبن وسكر وتعمليهم بالهاند بلندر لحد ما يبقى قوامه تقيل، وبعدين وتحطيهم فوق الكيكه لحد ما تهدى. بس قبل كل ده لازم تشربيهم بلبن وسكر بودره وفانيليا. ونيجي بقى لاخر خطوه وهي الكراميل، واللي هتكرملي السكر مع زبده لحد ما يبقى تقيل وتحطيهم فوق، وكده يبقى عندك احلى اشطوطه، او بيسموها كمان كيكه الحليب التركي او كيكه تريلاتشي اللي بيدفع فيها فلوس كتير رغم ان مكوناتها سهله وما تكلفش 100 جنيه. وممكن تبيعي بس القطعه ب 40 جنيه، مع ان الصينيه ممكن تطلع اكتر من 100 قطعه. يعني شوفي كده المكسب هيطلع لك في الصينيه اكتر من 200 جنيه على حسب طبعا الكميه اللي هتعمليها. هتحققي مكسب واحده واحده، وتقدري تفتحي مطعم حلويات باسمك وتنافسي محلات بلبن ومحلات اشطوطه بالاختراع اللي بيكسب دهب حريه. وهنا المتابعين انبهروا بسهوله الوصفه اللي بيشتروها بارقام خياليه، ولو اتاكلت في مطعم شهير ممكن تعدي السلايز اكتر من 100 جنيه، وتقدري كمان تورديها كميه لمطاعم صغيره ومحلات كبيره، وكل ده وانت في بيتك من غير ما تتحركي وتحققي مشروع احلامك. ومتابعين كتير قعدوا يسالوا عزه ممكن تكلفه المشروع توصل لكام، وفي اللي عجبته الفكره وفعلا نفذها وبدا مشروعه اللي يقدر عليه حتى لو بيبيعوا بنفسهم على عربيه. وفي اللي قال كمان ممكن نستغنى عن الكريمه لان سعرها غالي، وهي ردت ايوه ممكن نعملها بقشطه من اللي بنحوشها في البيت، وكده توفري ثمن الكريمه. وتعتبر دي مش اول مره عزه تفكر لستات البيوت لمشاريع يكسبوا منها وهم في البيت، ده حتى الدونتس اديتهم تركات واسرار تخليهم ينافسوا اشهر البراندات العالميه وتكلفه اقل من نص سعرها بره. واللي شجع ستات البيوت انها هي وابنها فتحوا مشروع الدونتس وعملوا منه اشكال والوان مختلفه وسميته باسم ابنها كروان، وعملت تورته دونتس كمان بديل لتورته وتنفع للمناسبات. وهي كمان عامله مشروع مع نفسها للحلويات وبيطلب منها كميات كبيره جدا سواء سينابون والكب كيك وتورته، وبتوصل ل5 و6 ادوار، وبتعملهم طبعا بالورقه والقلم والمسطره ولا اجدعها مهندسه. وطموح عزه في المطبخ ما وقفش عند كده، دي عملت لنفسها براند الخلاطات وعجانات وكابه واجهزه كهربائيه كتير عليها اسمها وسميته تاتش، وعملت عليه كمان ضمان وتصليح مجانا مدى الحياه، وده علشان تخلي متابعينها وزباينها يثقوا فيها. وقالت ان ده مشروع احلامها وده اللي كان نفسها فيه من زمان، وفعلا الناس اتشجعت واشتروا منها كميات، والكل اجمع انه حلو جدا ونفس امكانيات براندات كبيره وشهيره في السوق وارخص من بره. يا ترى عجبتك فكره